السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو في يوم جديد وفيديو جديد. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يروقكم. بالمناسبة بنات، هذا الفيديو راه السبوع ديال الاخت ديالي، ولدات بنيه ودارت السبوع، وحاولت ناخذ غير بعض المقتطفات البنات، ما لقيتش الوقت كيفاش نصور. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يروقكم ولا الاستحسان ديالكم، ولا عجبكم كما كنقول ديما ما تنسوش تبارطاجوه مع الاهل والاقارب، وتخليو لي like و comment اللي غيحفزني كل مرة ان شاء الله نحط فيديو جديد. كما كتشوفوا البنات الاسبوع غتشاهدوه، كنتمنى يعجبكم. انا حطيت غير بعض المقتطفات، غير داكشي اللي قديت انا نصور وصافي. راكم كتعرفوا مع الشقا والجرا وهذا وهذا داكشي بنادم ما كيلقاش الوقت فين يصور. ايوا كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وخليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر باش تشوفوا اشنو درنا او اشنو وجدنا. وكنتمنى ان شاء الله جمانه البنية سموها جمانه تدخل عليهم ان شاء الله بالصحة والسلامة والرزق يا ربي، ويكبرها في حضانهم يا رب. هادشي اللي كان، وخليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر البنات. المهم هنا البنات بعد ما ذبحوا غادي يوجدوا الزنان. المهم هذه هي الذبيحة. المهم هادشي البنات حنا وجدناه في الليل، كلشي هادشي صايبناه، ال dessert والحلوه وكلشي، اي حاجة كنا محتاجينها الغد ليه اللي غيكونوا عندنا الناس حنا وجدناه بالليل، لا dessert لا الماعن لا كلشي. وغتشوفوا ان شاء الله بعد الحليوات اللي وجدت. المهم البنات هادو حليوات ديال اللوز. المهم قلت نشارك معكم غير بعض المقتطفات. ودرت هاد الصابلي حتى هو البنات كيف ما كتشوفوا. والفقاص هنا البنات غادي نوجدوهم في البلاطويات ديالهم وغادي نخلوهم. المهم هادو مشكلات اللي وجدت ما لقيتش كيفاش نصورهم البنات. هادشي كلشي وجدناه في الليل. وهنا غادي نشارك معكم البنات العطور او الرشوش وبعض الخمائر ديال كاينه ديال الشعر اللي صراحة فيهم واحد الرائحة طيبة جميلة، ما نقولش لكم البنات. انا يلا تعقلت باش نصورهم. المهم هنا كل خميره البنات ديال كاينه ديال الشعر، كاينه ديال الجسم كمعطرات. صراحة البنات ريحتهم زوينة بزاف، واخا تغسلي شعرك مرة وجوج وثلاثة كتبقى فيهم هذيك الريحة غزاله. وهنا رشوش البنات، كاينين رشوش بيضين وكاينين رشوش كحلين، صراحة فيهم واحد الرائحة جميلة. هادشي البنات صورته انا غير في الليل ديال الاسبوع، وبعض التحضيرات اللي درنا البنات. البنيات كيديروا شوية ديال الحنة اولا البارق ديال الحنة في يديهم، وكنقول لهم بالصحة والراحة واخا جات معطلة. وكنتمنى ان شاء الله البنات هذا الفيديو يعجبكم. البنات بعد ما ذبحوا سالاو، الام ديالي وعمتي كيوجدوا الزنان، الله يخليهم ليا يا ربي ويطول لي اعمارهم. المهم البنات ما صورت لكمش حتى التقليه حتى هي وداكشي. المهم داكشي اللي وجدنا البنات، هادشي اللي كاين. هنا كيقادوا بولفاف. المهم هادشي تقاليد البنات وعادات مغربية ديال كل بيت وكل اسره. هنا كنشوي ليهم الزنان اولا بولفاف. المهم قبلوا عليا في هذا الفيديو. وهنا رغد ليها البنات اللي غادي يجيو عندنا الناس. وهنا البنات بعد ما تجمعوا الناس وعطيناهم الحليب والعصير والتمر والحلوه، هنا غادي ان شاء الله نعطيهم اتاي وغادي نعطوهم يتغداو اولا نضايفوهم. وخليكم معايا ان شاء الله حتى الاخر.